حورية البحر الحقيقية هذه اللي يسمع عنها وما شافها، أو عروسة البحر. هنا عندنا في جيزان الشيبان يسمونها حرفة. تم اصطيادها اليوم الجمعة 14/8/2020. سبحان الله، الأسبوع الماضي كنا نتكلم عنها، وكنا بعضهم يقول ما هي موجودة، وشفتها اليوم وعجبني شكلها صراحة. ملامحها قريبة من ملامح الإنسان. عيونها طبعا تجي فوق زي ما انتم شايفين، ولما تجي تقلبها من تحت تلاحظ الشكل كيف. الفم نفس فم الإنسان سبحان الله. وهذه اللي فوق الفم فتحات تهوية، وعندها فتحة تحت، عشان كده يسمونها حورية أو عروسة البحر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا